إبراهيم زكريا السيد، مفوض عام محافظة بورسعيد. طبعا بوجود كوكبة من رجال الوطن المخلصين للوطن والمواطن والدولة والسيد الرئيس والجيش والشرطة في الحملة الوطنية لدعم السيد الرئيس الإعلام السياسي السيد اللواء مصطفى كامل هدود، الرئيس الشرفي للحملة الوطنية لدعم الرئيس الإعلام السياسي. السيد اللواء الدكتور فوزي رمضان، رئيس مجلس إدارة الحملة الوطنية لدعم الرئيس الإعلام السياسي. وطبعا ما ننساش الأخ الكبير الدكتور خالد السيسي، مستشار رئيس الحملة الوطنية لدعم الرئيس الإعلام السياسي. مع وجود رجال الشرطة البواسل السيد اللواء رحمي حسان، رئيس لجنة الاتصال الأمني بالجمهورية للحملة الوطنية لدعم الرئيس الإعلام السياسي. ورجال مجلس الوزراء مع المستشار احمد اشرف، مدير مكتب معالي رئيس الوزراء. وطبعا ما ننساش مجهود الاستاذ مؤمن محمد، رئيس لجنه العلاقات العامه بالجمهوريه، والمستشار محمد طب، المشير الاعلامي اللي دايما بيتكتب مصاريف ومواصلات عشان يجي دعما للوطن. وبنشكر طبعا حضراتكم على استضافتكم الجميله لينا النهارده. وبنحب نقول ان الحمله الوطنيه لدعم الرئيس الإعلام السياسي على مستوى الجمهوريه منتشره في جميع محافظات مصر من اجل اعلاء كلمه تحيا مصر للسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهوريه. لان هذا الرجل يستحق مننا الكثير. السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي في 30/6 شال روحه على كفه اما الشعب نداه وقال له يا سياده الرئيس انزل احمي الشعب المصري ضد الخونه، ضد الخلايا النايمه والارهابيه، ضد فلول الاخوان، ضد مرسي واعوانه، ضد الاخوان المتاسلمين اللي هم لا مسلمين ولا حاجه. فما كان منه ومن الجيش المصري العظيم والشرطه الباسله اللي انهم وقفوا مع الشعب المصري يد بيد وكتف بكتف علشان خاطر يحموا مصر ويحموا شعب مصر من خلايا كانت عايزه تقسم مصر ل 100 اتجاه. اللي كانوا هياخدوا سينا، واللي كانوا هياخدوا حلب وشلاتين، واللي كان جوزها هيروح ليبيا احنا كنا هنتقسم. كنا من الاخر كده الامن والامان كان انتهى واتعدم تماما. واظن عندكم في بورسعيد عارفين حاجه زي كده. يمكن انتم جربتم في بورسعيد الامن والامان كان ازاي. وبعد ما ثوره 30/6 وتم انتخاب رئيس منتخب لجمهوريه مصر العربيه وهو السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهوريه، الامن بقى ازاي، والشرطه رجعت تاني ازاي، والجيش المصري اللي حامي مصر دايما واقف مع مصر ازاي. انا بشكر الجيش المصري العظيم والشرطه الباسله، وبشكر جميع الجهات الامنيه والسياسيه في الدوله متمثله في السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهوريه. طبعا كلنا على قلب رجل واحد في الانتخابات الرئاسيه القادمه ان شاء الله 2024 2030 السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي. بنقول لحظه واحده عشان بس فيكم الصبر.